اعطيني سبه عليك شادني، اصبر شوية، عليك شادني اصبر شوية. شدونا 3 سوايع. كي دخلت لتونس حكاية وحده اخرى. كاين ايجابيات اكثر من السلبيات، فهمتي؟ profitage ولا ساندويش شريته 45000. عسلامة. عسلامة. شو أحوالك؟ والله لاباس، مرحبا بنا عندكم. مرحبا، قد عندك من جيت؟ ما عندي 2 jours. أول مرة تجي لتونس؟ اول مرة جيت لتونس. قل لي كيفاش كان برنامجك انك انت تجي لهنا لتونس؟ والله مع les amis تاوعي، تونس تونس شابه، جينا. دوك حاليا عندنا 2 jours، عجبنا الحال، من القدام مش عارف واش كاين. لاباس بقدرة ربي لاباس. الحمد لله، الحمد لله. قل لي كي جيت لهنا ça va الامور عجبتك؟ شنو هو البلايص اللي زرتهم؟ والله شابه تونس، mais كاين شي حوايج شوية يبروفيتيو فينا، فهمتيني ولا لا؟ كيفاه؟ نعطيك مثال، حنايا في الحداده جزيريه سهلوها لنا، ندخل الحداده تاع تونس صعبوها لنا، شدونا 3 سوايع، les papiers عندنا، PCR كاين، كلش كاين، علاش؟ مانيش عارف علاش شدونا 3 سوايع. normalement سهلها لي، انا راني جاي لعندك، جاي لتونس، انا جاي السياحه، normalement سهلها لي، شدونا 3 سوايع، علاه؟ والله ماني عارف. قلقتك الحكاية؟ قلقتني بزاف، قلقتني. وكي سالتهم انت وقلت لهم 3 سوايع علاش، شنو كانت الاجابة ما كاين نتاعهم؟ حتى حاجة كاع، ما كاينش حاجة كاع. اعطيني سبه عليك شادني، اصبر شويه، عليك شادني، اصبر شويه. ولكن رغم من ذلك كي دخلت لتونس وشميت هواء تونس. كي دخلت لتونس حكاية وحده اخرى، الله يبارك. الحمد لله. لا لا، السياحة الله يبارك. الحمد لله. بصح ما تجيش كيما تزاير. كيفاه؟ ما تجيش في السياحه، ما تجيش كيما تزاير. كيفاه؟ قل لي ترى خليني نشوف. كاين شي صوالح ما في تونس ما كاينش في الجزائر. شنو هو الاختلافات اللي موجودة في السياحه؟ دوك نخليك نفهمك، معليش. دوك انايا جزيري، كي يشوفوني جزيري ما يعاملوليش الشغل الجزيري سياحي، فهمتيني؟ Surtout دراهم، يحبوا يبروفيتونا فينا بزاف. فهمتي profitage ولا لا؟ كيفاش؟ فسر لنا شنو هو الموقف اللي صار معك باش خليك تحكي هكا؟ خليني، انا البارح ساندويش شريته 45000. واه، منين؟ تونسي. واه، منين؟ في سوسه، ساندويش كيما هاك ما كانش كاع. شنو هو فيه؟ انا كنت تجي لعندي والله غنصدقوا عليك الساندويش هذا، ما نخلصش عليك même pas، sandwich ب 45000. شفتي وراه المشكل؟ هنا باهي، شنو هو فيه الساندويتش؟ خلينا نفهم. ساندويش واش فيه؟ فيه شوي سكالوب، شوي فريت. منين خديته من سوسه؟ والهريسه حارة. باهي، منين خديته من سوسه؟ في سوسه. منين بالضبط؟ ما نعرفش بلاصة exacte، قلت لك جبت البارح بارك. ساندويتش فيه شوية هريسه وشنو اخر؟ شوية هريسه، شوية سكالوب. قال لك 45000. وخلصتها 45000. ما سالتوش وقلت له عليه 45؟ راح نقول له؟ ما انا راني جاي هنايا مش حاب ندير مشكل، بالك نزيد معاه في الهضرة ندير معاه مشكل، فهمتيني؟ والمشكل انا راني جاي باش نديفولي، باش نحوس، باش نعرف ناس. ايش نقول لك، الباهي والخايب في كل بلاصة. الحمد لله، لا لا، هذه الساعة كاين ايجابيات اكثر من السلبيات. حتى احنا راهو نفرحوا، راهو كي تجاوب انتم تجاو حذانا لهنا نفرحوا بكم. الحمد لله، الحمد لله، والله غير الحمد لله. ديما نقول لك الباهي والخايب في كل بلاصة، واحنا ما نصدقوهاش عليكم. ايش نقول لك احنا هذه اللي هضرتها تفوتيها تاع الساندويتش. اي، نتاع الساندويتش نفوتها. فهمتي، يشوفني يا راه يشوفني وفوتيها. اي، شنو تحب تقول له انت تو؟ واش نقول له؟ نقول له ربي يهديك. باهي، نقول لك نقول له ربي يهديك. احنا ما نصدقوش عليكم الساندويتش، انت قلت لي كان جيتوا انتم في الجزائر نصدقوا عليكم الساندويتش، احنا نمدوها لكم. لا لا لا، ما فهمتينيش. واحترام. شغل الساندويتش هذاك قاضني، ماشي غاضني دراهم، غاضني الحشوه، فهمتيني ولا لا؟ المشكل راه هنا. ايش نقول لك، وقت اللي احنا تويكا وانت تويكا متغشش وكل شيء، مش متغشش، انا قلت لك اما غايظتك الحالة. وقت اللي نقولوا النفسية تويكا، نفسيا ماذا تحتاج؟ نفسيا ما تحتاج حتى حاجة، راهي هايلة هادية fort. نفسيتك هادية وراضيه و fort. شوية بحر وهذيك هي الحكاية. هيك والنفسية محتاجه شوية بحر. شوية بحر. وين باش تمشي تبحر ان شاء الله تو؟ مازال ما درناش programme. مازلتوا في البرنامج وين؟ والله غير مزال. مرحبا بكم. احنا نتبعوا جوجل و اللي مليح نروحوا ليه. يعطيك الصحة، مرحبا بك. معليش خليني ندير غادي dédicace برك. اي. Dédicace بوغزول la famille منصوري، هذه فوتيها. واضح، الله يبارك.